في le même chapitre في le dernier point فيه في la même méthode des sondages aléatoires شفنا قبل باللي كتكون لا لوا انكونو تنخدموا بالانيغاليتي دو تشيبيشيف. دابا لا في هاد لو dernier point كتكون عندنا اون لوا سوا تنخدموا بلا بلاس غوس اولا نفسانيت لا لوا نورمال. تيعطيوها لنا كوم دوني في l'exercice. L'inégalité de Chebyshev est utilisée lorsqu'on ignore la loi de probabilité suivie par la variable. Alors هاد t هادي تنخرجوها من la précision اللي تيعطيو لينا. Lorsque la variable suit une loi de la place Gauss, la valeur de t sera déterminée sur la base de la table de la loi normale centrée et réduite. هاد لا طابل هادي تتكون معطيه في l'exercice اولا معطيه في الامتحان. الوغ تتولي لا سيتوياسيون بالشيماتيزيه لنا على هاد الشكل. قبل من هاد لو شيما تنوليو خدامين بهاد لينيغاليتي. مثلا خدامين في لو كا ديال لا فريكونس اف محصوره ما بين اف ديال ليشانتيون محصوره ما بين بي ديال لا بوبولاسيون ناقص تي سيغما اف بي بلس تي سيغما اف. هاد اف محصوره بيناتهم هاد لا بروبابيليتي هادي خصها تساوي ليا لا بريسيزيون. تنوليو خدامين بهاد الشكل. ولكن بور فاسيليتي لا طاش ما خاصش تبقى ليا اف هنا وما خاصش يبقاو ليا هادو كاملين هنا. خاصني نحيد بي وخاصني نحيد سيغما اف خاصني نحيد بي وخاصني نحيد سيغما اف. خاص تبقى ليا هنا غير هاد ناقص تي وخاص تبقى ليا هنا بلس تي. pour ce faire خاصني نقص بي من هنا ومن هنا ومن هنا وخاصني نقسم على سيغما اف في هاد الطرف وفي هاد الطرف وفي هاد الطرف. دونك تتولي الكتابه على هاد الشكل. كانت عندي في الاول بي موان تي سيغما غنقص ديك بي باش نحيد هادي مع هادي وغنقسم على سيغما باش نختزل هادي مع هادي وتبقى ليا غير موان تي هنايا. دو ميم هنا نقصت بي غنقصها حتى هنا وقسمت على سيغما غنقصها هنا بويسك ما عندي باش نختزل غنخليها بحال هكا. دو ميم هنايا بي خاصني نحيدها نقصت بي وقسمت على سيغما اف دونك تتبقى ليا غير بلس تي هنايا. هاد الطرف ما تيتقاش. هاد ليكريتور هادي كتولي على هاد الشكل. هاد الطرف هذا كنعوضو بالتي بالضبط. هاد ليتاب اسميتها شونجمون دو فاريابل. ما كنبقاش خدامه باف كنخدم بالتي اللي هي كتساوي اف موان بي سور سيغما اف وكتبقى ليا هنا موان تي بلس تي. دابا غنرجع لهاد لا رومارك اولا قبل غنرجع لو شيما. دونك اف او لا غران تي بلوتو محصوره ليا ما بين موان تي بلس تي. هذاك تي غران تي خاصها تبقى ليا في هاد الانترفال ديال لا بريسيزيون وما تخرجش لو ريسك. هنايا كنخدموا بهاد الخاصيات. اون ماتيماتيك خاصيه في المات عندنا لا بروبابيليتي ديال غران تي محصوره ما بين موان تي بلس تي كتساوي لا بروبابيليتي ديال غران تي انفيريور à plus t moins la probabilité de grand t inférieure à moins t. تنفككوها. هذه كنخليوها كيف ما هي وهاد p او la probabilité de t inférieure à moins t كتكتب 1 moins la probabilité de grand t inférieure à plus t. كنجيو هنا كنخليو هذه كيف ما هي موان كندخلو الموان موان 1 موان و موان هي بلس لا probabilité de grand t inférieure à plus t. هنايا هادي و هادي كيتجمعوا تيوليو جوج probabilité de grand t inférieure à plus t موان 1. هادي هي اللي كنحتاجو. غنرجع لهنا. دونك هادي تنعوضها بهادي اللي لقينا يعني بدوك الخاصيات. هادي هي لا بريسيزيون تنخليها كيف ما هي. دونك هنا كنحاول نحتفظ غير بهاد لا probabilité de t او لا de grand t inférieur à plus t كتساوي 1 ناقص الفا لا بريسيزيون بلس هاد لو 1 اللي كان عندي في هاد الطرف كنزيدو لهنا كيولي بلس 1 وهاد 2 هادي اللي كانت عندي هنايا فاكتور تنقسم عليها باش كترجع لهاد الطرف. الوغ من بعد كنعوض كل حاجه بلا فالور ديالها. هاد 1 موان الفا هي لا بريسيزيون في ليكزارسيس اخر اكزارسيس شفنا
قالوا لنا انها 95%. كنجي كنحط 0.95 بلس 1 و هاد جوج هادي اللي كانت عندي قبل مقسومه على جوج كنحسبها لقيتها كتساوي 0.975. الوغ كنحبس هنا في الكالكول وكناخذ هذاك لا طابل اللي تيكونوا عاطينا هما في ليكزارسيس. هذه هي لا طابل اللي تيكونوا عاطينا. الوغ غادي نمشي سور هاد لا طابل، لقينا قلنا 0.975. غادي نمشي غنقلب عليها هنا 0.975 هي هادي. غادي نمشي غنحاول نقرا سور لا طابل هاد لا فالور اللي كاينه ليا من هنا 1.9 ولا فالور اللي كاينه ليا من هنا هي 0.06. الوغ تي اش كتساوي هنايا في هاد لوكا؟ تي كتساوي 1.96 لان هذه هي لا فالور اللي حسبنا و هادو هما هي الانترسيكسيون ديال هادو هي 1.96. سي بون. كنمشي كنعوض بويسك خدامين على لا فريكونس. كنمشي لهاديك لينيغاليتي اللي كنا حاطين هادي سيغما ديال اف هي هادي، سيغما اف هي هادي. الوغ تي سيغما اف كتساوي 0.03 كانت دوني في ليكزارسيس. تي كنعوضها بالقيمه اللي شفت في لا طابل، بي بالقيمه ديال اللي معطيه ليا في ليكزارسيس كانت كنظن 0.6 و كولون هي 1 ناقص بي اللي هي 0.4 باش نلقى لو ان. كنطلع كلشي او كاري، كنجبد لو ان لو ميم كومونتير ان كبر من او تساوي 1025 لو ميم كومونتير اللي قبل، لان هاد لو شابيتر كامل تنقلبوا على ان لو نومبر d'individus او لا دونيتي ستاتستيك كي ريبريزونت l'échantillon.